Hi coucou vlogs، كي دايرين؟ ça va؟ j'espère تكونوا مزيانين. مرحبا بكم في فيديو جديد، اولا كما كنقولوا نهار جديد فيديو جديد. هاد الفيديو غيكون night routine. ما تنساونيش like، subscribe، commentaire، ويلاه نبداو الفيديو. ومرحبا بنا جداد، ناس قدام دار داركم. اللي ما كيعرفنيش، انا فدوى من هاد القناة اللي سميتها فدوى vlogs، ساكنة في مكناس. My Instagram ها هو. عندي groupe ديال بنيتات دخلتهم من اليوتيوب لتما، اللي بغات تدخل معنا كنبارطاجيو مع بعضياتنا بزاف ديال الحوايج. دخل عندي لتما الانستغرام، تخلي لي النمرة ديالها وال voice، ضروري voice باش نعرفك بنيته. صافي، فيلاه نبداو نديرو skin care night routine ديالي باش ما نطولش عليكم فيديو. Let's go. اول حاجة كنبدا بها ال night routine ديالي، شنو ما كنت دايرة دابا، كنت دايرة غير l'écran eau micellaire ضروري، هذا ديال ultra compact، كاين في les grandes surfaces كارفور، و de temps en temps راه كتجيبو لكم تابين. كنيطوايو، ضروري نمسحو ال sunscreen. شوفوا انا ما دايرة حتى حاجة، شوفوا القطينه، يلاه تدويزه وحده اللي دوزت، يعني وجهنا راه جامع les microbes وجامع سميتو الاوساخ، donc ضروري عندي من هاد l'étape نمسح. شوفوا القطينه كي ولات كتبان معلكه، ضروري ما كنمسح باش كنحيد ديك l'écran، كتجيني ساهله نغسل دغيا الزوت، لان l'écran ما كتزولش غير بالغسيل، يا اما كندوبوا الميك اب بشي زيت اولا بشي غسول زيتي. صراحة اللي ما عندهاش غسول زيتي تبقى تستعمل de temps en temps شي زيت بحال زيت coco، شوية تاخدي تذوبيه في يدك، تبداي تماصي به الوجه ديالك مزيان، تتشوفي داكشي داب. عاودي شدي الماء، شوية د الماء بقاي تذوبي تيولي حليب داكشي، وصلي عاد استعملي الغسول ديالك. انا عندي هاد الغسول هذا كان collab في انستا ديال هاد la marque Soul Glam، داك la marque skin care coréenne ديال Maroc اللي كتباع في les grandes surfaces. هذا كيدير شي حاجة فهاد الله، زيت ال coco احسن منه. ف I wash my face بهذا CeraVe foaming cleanser، ضروري حيت la peau ديالي mixte à gras، ضروري كناخدو. كنديرو على وجهي، من بعد كنفزز يدي، كنماصي داكشي اللي بقى، كنرويه، من بعد كنجي نروي، وتناخدو الوقت ديالنا الفركولوجيه ديالنا au moins 5 دقائق، وخاص ال produit يبقى في الوجه حتى يشرب لنا داك ال produit، يدخل لنا في les pores ديالنا، يشربوه les pores، ماشي غير جوج فركات وغسليه، لا، باش كنستافدو من دوك les céramides اللي كاينين في اي gel nettoyant عندنا. انا احسن gel nettoyant عندي كاينين 4، غندوزهم لكم دابا. كاين CeraVe، كاين La Roche-Posay، كاين Garnier salicylique، وكاين الاوسيرا anti-pigment. هادو احسن les gels اللي زوينين la peau mixte à gras. ما تنساوش تغسلوا حتى حجبانكم حيتاش كيكون فيهم الحبيبات. غنغسل وجهي ونرجع. وجهي كناخذ papier mouchoir كنشف به وجهي، كنستعمل شي حاجة من غير ال mouchoir، اصلا déjà وجهي محسس مدقدق غير بوحدو، قرصتني شنيوله هنا، ايه هو وراسو ما يمكنش نزيد الفوطه. انا الفوطه اللي درتها كينوضوا ليا les microbes. Donc شنو غادي نديرو دابا؟ انا هادشي اللي غنديرو ما ديروش نتوما، حيت انا عطية لي طبيبه، ف please ما ديروش، ف please نتوما هي تلي ورتلي ما ديروش. اول حاجة غنبدا بها. Crème contour des yeux. ندير هادي ديال Yves Rocher، هي زوينة الصراحه، كتعطي ترطيب، mais ماشي شي حاجه. احسن وحده انا نعاود نخليها لكم في المونتاج هي ديال Revox. الصراحة كتجيني زوينه، كترطب لي مزيان ال contour des yeux، كتعطيني واحد الترطيب خطير وزوينه ورخيصه، 79 درهم، كدير عام. دابا انا درت الترطيب ديال ال contour des yeux ديالي، غادي ندوز غندير Différine la crème. عندي la crème كانت خرجت لي الطبيبة Différine gel، كي ما قدرتش عليها، جاتني قاصحة على وجهي، donc انا كنستعمل هذه Différine crème. ما كنقربوهاش contour des yeux، وكنديرو quantité قليله، خصنا نوزعوها على وجهنا. ما تستعملوش هادشي بدون استشاره طبيب please. انا راه استشرت الطبيبة وخرجت لي على وجهي، انا كنقولها لكم. صافي كنديرها. شوفوا انا في الصيف ما كنرطبش من موراها، حيت هادي la crème وكنرطب الصراحة من موراها، mais دابا كنرطب من موراها حيتاش البرد. انا هاد الوقيته كينشف ليا الوجه ديالي، كينشوف واحد النشفه خيالية، ضروري نرطب موراها. كل étape من مور اي étape كنتو كديروها ولا كتستعملوها كنخلي واحد شوية الوقت عاد كنزيدو un autre produit، فهمتوا؟ انا كتحمقني، انا كنشوف واحد لاكله نتوما مع الضو الليل، دابا الليل الضو ماشي ما كيبانش داك لاكله، انا هادي كتخلي لي واحد لاكله في وجهي parfaite. ولكن الا ما كنتوش كتعرفوا كيفاش تستعملوها، انا راه déjà عندي بزاف من هادو خرجتهم ليا الطبيبة، ولكن هاد الجوج صراحة Différine gel وال Cotacnyl ما لاقولياش مع وجهي. انا هذه اللي لاقت لي مع وجهي الصراحة، ورجعت عند الطبيبة قالت لي صافي عاودي عاودي ليا. صافي دابا غادي نرطبو الوجه ديالنا. انا normalement كتعطيني واحد la crème د La Roche، ما بقيتش كنديرها حيت la crème د La Roche غاليين بزاف، ولكن طحت على واحد ال pépite، واحد la crème صراحة ديك 79 درهم ديالها، اقسم بالله البنات الا غزال، سيروا خذوها على ضمانتي. هي ديال Yves Rocher la crème vraiment حكرتها، ولكن البنيته اللي بارطاجاتها معايا وشاركتها معايا وشكراتها بزاف. هذه صراحة ل tout type de peau، وكتبين فيها daily and jour، يعني night morning and night، فهمتوا؟ صباحا ومساء، jour nuit، daily and night، هي في المكتوبة. فالبنات هادي اللي la peau ديالها كتنشف ليها في هاد الوقيته تمشي تاخذها، vraiment la crème magnifique. هادي يلاه بديتها البارح، الاخرى كنت كنديرها انا ماما قالت لكم ما تبقايش ديريها معايا وانا نخلي لها وحده. هادي كيفاش القضية باش نعرفها، القضية باش نتعرف عليها. واحد النهار كنا كنهضروا في ال groupe وهي توريها ليا ايمان صاحبتي، please صاحبتي عيانه مريضه، دعيو معاها بالشفاء. اللي شافت هذا الفيديو باش بغيتكم دعيو معاها بالشفاء. صافي هذا ما كان. قالت لي باش تبقاي تستافدي من les cadeaux دوك ديال 60 درهم د l'achat، خدي هاد la crème، ها هي la crème، خدي هاد la crème جربيها. في الصيف كان وقع لنا واحد ال problème هنا في العنق، كان العنق ديالنا بحال جانا داكشي ديال الكلاف، تكمش ليا بداك الحرارة وداك العروقات وداك الغسيل، نشوف واحد الطريقة. وداومت له هادي 3 ايام بحال كنت كنكذب، اقسم بالله الا بحال كنت نكذب. هاد la crème خطيرها، ترطيبها خطير، ما فهمتش la crème كيفاش دايرة، زوينة بزاف، جربوها ورده ديال الخبر، surtout اللي كتنشف ليهم دابا بشرتهم. هاد la crème، elle est magnifique. هادي دابا وريتكم la crème. غادي نرطب فمي، كنرطبو بهذا ديال باليا transparent، نديرو فازلين نديرو، ولكن هذا واعر ضروري ترطيبه البنات. دابا برد الحال، البنات اللي كيستعملوا ال peeling ديال The Ordinary، البنات اللي كيبغيو يبداو التقشير في البرد، فتفضلوا، فبداو اختي بداي، وبداو تدريجيا. حاولوا على وجهكم بالذات وشعركم، شي حاجة اللي ما يمكنش تعوض، les cheveux وال visage. عرفتوا باش ترجعوا وجهكم كي كان راه تتخسر الزباب الفلوس. سولوني انا الزباب الفلوس اللي خسرت، الزباب زبدة. Donc that's it، this is my night routine. هذا اللي كنديرو مرة. La prochaine fois نديرو شي night routine اخرى. ما تنساونيش like، subscribe، commentaire. ما تنساوش تجيو انستغرامي، ما تنساوش الى عجبكم شوفوا اختي la crème ال glow ديالها. الى عجبكم هاد النوع ديال les vidéos نبدا نديرو ليكم، ندير لكم morning routine، وحنا غاديين شوية بشوية نطوروا. دابا غير بغيت نبدل لكم ال concept اللي كندير ديما وكلشي. ف n'hésitez pas à me laisser like، subscribe please، اشتركوا فضلا وليس امرا. عندي بزاف الناس كيتفرجوا بدون اشتراك. باش تجيو انستغرام نصور لكم اي produit اي حاجة، دخلوا معايا في ال groupe، اجيو انستغرام نخلي لكم هنا. See you guys حتى next video and we love you.